سلام فاميليا ومرحبا بكم في فيديو جديد. وحنا دابا في ميامي. اول مرة في حياتي غادي نوصل لميامي. يلاه وصلت هذه واحد الساعه. فلوغات اللي موجداهم، اللي غنكون ان شاء الله موجداهم مزيان، غنبداهم حتى غدا. واليوم غنعمل لكم واحد الدويره خفافيه في ميامي بيتش، هذاك نيس اللي كيبان في ديك الافلام الميريكانيه. ولكن قبل غنمشي نشري شي حاجة الحوايج. كيف ما كتشوفوا عندي كل شيء طويل، هذه الوحيدة اللي عندي شوية قصيرة وخايده فيا الصهد. واحد، جوج، ثلاثه، hop. حنايا شريت تيشيرت حيت vraiment الصهد بزاف. شريت انترنت 50 دولار. شنو اخر عملت؟ صافي، صرفت شوية الفلوس كثر حيت هنا الصرف احسن بزاف من نيويورك. هذا الفيديو باينة غنحطو مورا رمضان حيت ما يمكنليش نحط هذا الشيء في رمضان. نقولوا، ماشي نقولوا، هو الشارع الاساسي في ميامي. دابا غنمشيو للموطع اللي فيها البحر واللي مشهورة ومعروفة بزاف، تشوفوا شنو كاين فيها. كيف ما قلت لكم هذا الفيديو improvisé، ما موجدالو والو، يعني غنعملوا جولة مع بعضياتنا نشوفوا شنو كاين هنايا، واش بصح هادشي بحال اللي كنشوفوا في الافلام. نقلوا البحر. واو، هادشي د بصح، والله الا د بصح. شنو هادوك اللي كيبانوا في الافلام؟ نعملوا دويره في الاخر ونشوفوا شنو كاين. شي واحد البلاصة اللي اسمها South Beach Gym، واحد la salle كاينه تما. بغيت نصور نشوف شنو كاين في هاد هنايا. غير هو ما سحبليش هادشي طويل بزاف. المهم انا نقدر باقي لي واحد الساعة هكذا، ساعة ونص باش نفرغ الصوت. كنشوف بان باش نوصل لديك البلاصة خصني نخلف واحد 18 دقيقه. كاين مشكل، نخلفها ونشوف فين نجلس تما ومن بعد نعمل لكم واحد live في انستغرام. هنا شوية كنمشيو شويه، خدنا شوية الحركه. كنسمعوا شي حاجه، نشوفوا شنو كاين تما. كاين شي حاجة الصوت تما. So it's شكون هذا؟ good that it only exists in the song and not here. هنا عاملين شي حاجة للناس الكبيرين، شي حاجه. Fällt der Schnee, es kappelt von die Dächer. Jachne fehlt schon Kornmehl in a Ronaldo Sack Allemann. mit Löcher. Hopp, meine Hoppentaschen, hopp, meine Weiße, hopp, meine Hoppentaschen, hopp, was sind da Meise? Hopp, meine Hoppentaschen, hopp, meine Weiße, hopp, meine Hoppentaschen, hopp, was sind da Meise? Hopp, meine Hoppentaschen, hopp, كنظن تما الالمان بزاف بغاو يعرضوا لهم خاطرهم وصافي باش يبقاو يجيو كثر. اي بلاصة كتوقف شو على des structures عاملين لهم ديال الحديد. ها انتم خفيف وظريف، تقدر تخرب بين الحاجات ما تعمل هنايا. هذوك اللي سحب لي البوليس شي حاجة، دوك غير كيدوروا يشوفوا شنو كاين. او تقدر تسكري هاد البشكليطه وتعمل هادشي كامل في البشكليطه، بشكليطه ولا بيكالا، عيطوا لها اللي بغيتو. والله فيا واحد العطش. الصيام في نيويورك ساهل على هنايا. وهنايا عندهم بلايص الالعاب ديال الصغار. ما نعرف كيف غيجيو هاد الفيديوهات هكذا غير improvisé، حيت ماشي بحال الهند. الهند راه بوحدها كتعطيك. اش كياكلوا هاد الناس؟ كل واحد وقداش. واللي بغى الحيحه كاينه تما في السقف السطح، عاملين الحيحه ديالهم. وملي واخا الميامي معروفة غير بالصهير والحيحه والحفله وداكشي، كاين بزاف د المعلومات عليها اللي انا قبل ما كنتش عارفاها. حتى كنت غادي نعمل واحد الفيديو غنعمل لكم ان شاء الله غدا، يمكن نحطو السيمانة اللي ماشية. عاد تعرفت زعما تعلمت بزاف. ديال الاشياء عليها اللي ما كنتش زعما كنتصوره وصافي. المهم ان شاء الله تسناو الفيديو. والحق عرفتي شنو؟ اذا هذا الفيديو عطيتو له بزاف ديال الدعم نقدر نحطو دغيا، ما دوش حتى سيمانه، شوية د الايام ونحطو لكم على حساب اللي طلبتوني نتوما. زيد شوية معطله، الناس صافي راجعه بحالهم، خارجه بحالهم من البحر، ولكن هادشي اللي كاين. واو، المهم دابا نوريكم شنو كاين هنايا. شوف هنا les salles sport فين عنده في البحر، يكون عندهم ال container تما فيه الحدايد على برا ومن داخل الحديد، كيعملوا هنايا les entraînements ديالهم في البحر. فكرة مزيونه، كيغتنموا حقنا الشمس يعني العام كامل، يعني كيغتنموا الشمس العام كامل. واو strong. ها هما الناس صحاحين كيترينيو هنايا. شو كاين؟ كلشي هنايا كاين، حتى الصيدان. اش كيعمل هذا؟ والله ما نعرف. اللي كيعرف les entraînements يقول لي شنو هادشي. غتشوف السيد شو شارف، والله الا كبير، تبارك الله عليه. واو، اللي يعرف هذا اش كيعمل يقول لي. واو، فكرة هذه. حق كنظن باقي شي حاجة أخرى تما، هادشي ما وقفش هنايا. هنايا جروبات كاينين. شو هذا؟ شحال غادي وانطر. أو. شمت. Yeah, I cheated a little bit. Yeah, نشوف هذا اش غيعمل. you gotta sit all the way. Yep. You stand back up. And you gotta work towards doing it without touching the ground at all. شو هذاك؟ Yeah, I cheated a little bit. Feels good though. هنا كنشوف اللي ماشي صحيح صحيح، وهنا كنجبروا بلاصة كيلعبوا فيها البولي. يلا عطية، يلا. واخا ما يكونش كيعجبك تعمل sport، غتجي تعمل sport هنايا. شحال من هادو كاينين هنايا ما وقفوش، بديت تما هادشي كامل. نتسناو غنكملوا هادي، غنعملوا الدورة ونشوفوا عاود شنو كاين تما، شنو كاين في ال magasin وكل شيء. هنايا غير اللي ما بغاش يتريض عندك كل شيء، وماشي غير الماكينات، عندك الماكينات وفيهم حتى الحديد، بالحديد ديالو بالطبع، الحديد معدل بطريقة اللي ما يقدرش يتسرق. يعني الحديدة هنايا وما عندها كيف تسرق، كتبقى هنا. فكرة مزيانه هذه، ياك؟ اش كتظنوا اذا عملناها في بلادنا غتبقى ولا والو؟ راه هنايا قالت تما sûrement كان واحد ال sac وزولوه، علاش ما نعرف. بحال دابا هادي اذا لعبتي بيها كتعمل من هنا الحديد كدوزو من هنا باش الثقل اللي كتهز هو اللي هنايا، ومن بعد كتنقص ولا كتزيد كيف ما بغيتي. والبوليس كاينين في كل بلاصة، les postes ديال البوليس، واخا دابا ما كاين حتى شي بوليسي، ولكن كيكونوا البوليس على الطوموبيل ديالهم كل بلاصة كاينين. كيشوفوا فيا شوية في شكل هنايا الناس، à part حيت كنفلوغي بهاد الكاميرا، حيت انا الوحيدة اللي لابسه شي حاجة طويلة، حيت اللي باقي كامل زبطاني، كلشي زبطاني هنا، ما كاينش شي واحد اللي دابا غتبان واحدة لابسه زبطانيه، زبطانيه واخا لابسه السروال زبطانيه. كملنا من البحر، غادي نشوفوا شنو كاين. البلاصة هذه فيها مطاعم وهكا. شوف كيف. هاد la zone باينة بالليل غتكون مرونة هنايا في الليل باينه. المهم كاين مطاعم السهرات، ما كاين الناس تما، كاين المطاعم، الناس جالسة كتاكل هنايا. شي عالم اخر، niveau اخر. Love to buy my wife to live with me. Excuse me? Live nightclub. I want to invite you. My wife. Your wife? To live. That's my wife. My future wife. Thank I you. want to see what's up. Yeah. I was asking because I have the same thing, but I have the Which one? The two, no? Yeah, the two, The two. the three. But I saw you had the Yeah, this is the last one. I saw you had your Instagram in your back. So you just travel and take vlogs, is it? Yeah, I travel around the world. Yeah. By yourself? Yeah. Isn't that like scary? No. No, actually, USA and Miami the easiest place where you can go. Like, Where are you from? I'm from Morocco. Morocco. Yeah. I'm from Ireland. I where? Ireland. Ireland? Yeah. So it's like close to the UK. Yeah, I know. I want to go to the island. Because a lot of people don't know where Ireland is. Yeah, I know. And it's a beautiful country. Yeah. So Have you you are been? No, but I want to go. I saw so many videos about Ireland. Ireland, yeah. It's really beautiful. It's good, but it's a bit boring sometimes. Yeah, you have a very good nature, but So do you go to any of عندنا the واحد vlogger اخر هنايا معانا. هنايا في ميامي كاينين الكوبانوس بزاف، الناس كوبا كيعيشوا بزاف هنايا. كما عارفين في كوبا كيكون كيعدلوا ال puros، هادشي نتوما عارفين. هنايا واحد السيد كيعدلهم بيدو وكيبيعهم هنايا. غنوريكم الطريقة باش كيعدلوا. My grandmother made this one. My grandmother, she rolls her. This is how she rolls her. I'm gonna show my grandmother how she rolls her. Like she gets. Do you want cigar, honey? There's not so many. I don't know. Okay, here. I think there's Cuban cigars. صورنا. Gracias. ومن هنا كيرجعوا هادشي. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? Sarah. Sarah. Yeah. Arabian or Arabian. Arabian. Nice. I would like to learn Arabic. Arabic. As well. Yeah, different language. It's different. It's hard. It's not easy to learn. 100%. Okay. 4 days more. 4 days. Where you going to? The next spot. I'm just filming. Maybe I will go to change my clothes and everything, and I will be back. You're gonna be This is for There's a club there at the beach. Border. It's like Afro House Nation. And Afro House, nice. So check it out. Or there's gonna be clubs in close by as well. From there. Okay, so I have to put that or something after? No, you No? can just go with that. Okay. It will be before 11 o'clock is free, I guess. Okay. Thank you so much. قال لي زعما نمشي لهاد البلاصه، الا بغيت نجي بهادي نقدر ندخل فابور. داكشي اللي باقي خصني انا. حنا بدينا البلايص la glace والماكله، عاود رجع كلشي. شتي هادشي طويل، تينا ماشي ماشي ماشي، هادشي ما بغاش يوقف. Excuse me? You vlogging? Yeah, I'm vlogging. Hey, we are here in Miami. قلت هاد السيدة على غفلة، قلت لها على غفلة وصافي. عرفتي هنايا الناس حتى هما كل واحد بال style ديالو وب la façon ديالو. الناس اللي هنايا ماشي بحال الناس ديال نيويورك، عرفتي تما الحيحه، هنايا الحيحه، كلشي حيحه، كلشي حيحه. هنايا الناس اللي كاينين في هاد الجهه شويه tranquille، ماشي بحال تما الحيحه. رحت على جوفيه، باقي لي واحد نص ساعه اكثر وان شاء الله نقدر ناكل شي حاجه ان شاء الله. Hi. غنكملوا هذه الجوله ديالنا الصغيره هنايا، ما عرفتش واش غتجي صغيره ولا طويله. المهم غادي نكملوا ان شاء الله الجوله ديالنا هنايا، الا اذا جبر شي حاجه اخرى الله يخليها الفيديو في الاخير. نتمنى يكون عجبكم، نتمنى تكون شفتوا شي حاجه جديده، تعلمتوا شي حاجه جديده. غدا كما قلت لكم عندنا واحد الفيديو اللي غيكون كنظن جوج فيديوهات غنعمل. المهم à part هذا في ميامي كنظن غنعملوا 4 ماشي 2 وماشي 3. ما علينا. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، اي واحد فيكم كيخلي التعليقات شكرا بزاف. كما كنقول لكم دائما كنقراهم، ونشوفوا ان شاء الله الاسبوع المقبل فيديو جديد اللي غنكونوا باقيين في الميريكان.